مده هادي ما بقيت لا حتى شي mini vlog ولا فيديو كيف ما كنت شحال هادي. والمشكلة انني قربت نكمل مليون ديال الخوت والخواتات اللي كيتبعونا في هاد ال page، وبزاف ديال les messages فين غبرتي وعلاش ما بقيتش كتلوح فيديوهات. هادشي اللي تعرفوا معايا اليوم. mini vlog، عارف راسي اول مرة غادي نغبر شهرين ما لا حتى شي فيديو. علاش؟ هادشي اللي تعرفوا معايا في هاد الفيديو. اول واني انا خدام، واليوم انا خدمت بكري باش نسالي بكري ونشد الطريق ان شاء الله لواحد المدينة اللي صراحة اول مرة غادي نمشي لها. من شحال هادي وانا باغي نمشي، واليوم عاد كتاب باش غتمشيو معايا لهاد المدينة. وهنا الكماشه كتجمع الربيع، وانا غنمشي نجيب شطابه والمدره، وموراها غنجي نبدا نشطب ونجمع عريرمات بالمدره، وموراها الكماشه كتجمع داك الربيع وكنقيو الدنيا كما كتشوفوا. كنمشيو نخويو كاميو وكنجيو لبلاصه اخرى عاوتاني، ما كاين غنقى وال finition. وربي يسهل على اي واحد اخوتي مقاتل مع الزمان. وانا ما بقيتش قدرت نلوح فيديوهات صراحه، عندي التليفون باش انني نصور كيف ما كنت، ولكن داك الحماس وداك الجهد اللي كان فيا صراحة ما بقيتش قدرت انني نصور فيديوهات. شحال من مرة كنهز التليفون شنو كنعاود نحطو، ولا نقول مع راسي واش انت مريضه محفوظ ولا شنو؟ واش انت من 2016 وانت كتقاتل وكدير فيديوهات وكطيح وكتنوض وكتكمل، وكانوا ناس قراب لك وما شجعوكش وما امنوش بك من غير امك وباك اللي دائما كيرضيو عليك، واي حاجة كديرها كيفرحوا لك. الحمد لله وقدرت نكمل حتى ل 2022. جاب الله هذه الخدمة ديال عامل النظافة اللي ما كنتش باغي نخدمها، وهي بغاتني وانا ما لقيتش البديل، والحمد لله كانت فأل خير عليا. وبسبب هذه الخدمة هذه انا قدرت ندوز في اذاعات ليا عالمية كالجزيره وكالعربيه وكاذاعات ليا وطنية. واللي زوين بزاف انني وصلت لقلوب المغاربة الحمد لله، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. بزاف ديال les messages كيوصلوني، كومونتيرات اللي كنقراهم، شي حاجة اللي هي زوينة وبزاف اللي خاصها تخليني نكمل ونزيد نجتهد ونصبر. وهنا غيكون اد الاذان بطبيعة الحال، وانا نمشي نيشان باش انا نتوضا، ومورا غادي نصليو الظهر، وغادي نرجع نزيع السباط ديالي وغنرجع لبلاصتي باش نتغدى نعرق مع راسي مزيان. عاد مورا غادي نشد الطابة ديالي وغنجي نبدا نفيني في الدنيا ونقيوها كما كتشوفوا. واللي بغيت نقول لكم صراحة انا عمرني درت شي اشهار، رغم كيجوني بزاف ديال الاشهارات وصراحة ما كنديرهمش، الله ما عرفنا السبب علاش، رغم انهم هما اللي فيهم مصايرف شوية، هما اللي كيعاونوا. انا بالنسبة للفيديوهات ما كيدخلوا لي حتى شي حاجة، وكانوا كيدخلوا لي كون يا سلام. ولكن الحمد لله انا كان عندي هدف اول هو انني نتعرف عند الناس واللي كيبغيونا كيشجعونا. اما داكشي الاخر والمستقبل والحياة راه كيجي كلشي مع الوقت، واي حاجة كتجي مع الوقت. واكثر حاجة اللي ربحت انا واللي كنت باغيها من النهار الاول هي حب الناس، شي حاجة اللي ما غتقدرش تشريها بالفلوس. الحمد لله بزاف ديال الناس كتلاقى معاهم في الزنقة صغار وكبار كيشجعونا كيبغيونا، وكذلك في les commentaires شي حاجة اللي زوينة. وهنا اخيرا غادي نكونوا سالينا الخدمة، ومورا غنتحركوا نيشان لل parc، غنبوانتي ونزل الحديدة ديالي وغنتحرك في امان الله نيشان ان شاء الله السكينة ديالي، غنضربها بتدويشه ناضيه وغادي نصليو العصر، ومورا غادي ناكل مع راسي وغنخرج نيشان ان شاء الله في امان الله الطاكسيات باش نمشيو ان شاء الله فين la gare. وما غادي نوقفوا غير في la gare ان شاء الله، وغادي نشدوا ال train ان شاء الله باش غنمشيو ان شاء الله لواحد المدينة اللي غتشوفوها معايا دابا ان شاء الله. هنا اخيرا غادي نكونوا وصلنا لهذه المدينة اللي هي زوينة وبزاف. صراحة شحال هادي وانا باغي نجي لهاد المدينة، واول مرة هادشي بغا نجي ليها هي مدينة طنجه. وغادي نبداو نتساراو باش نشوفوا هذه المدينة اللي هي زوينة. هنا غنشربوا قهوة. كيفاش قهوة شمالية؟ ناضي يا خويا سلام. عمي الحاج، عمي الحاج، شنو كتقول في هاد الهضرة عمي الحاج؟ زيدوا. وهنا تحركنا في امان الله باش نشوفوا هذه المدينة اللي هي زوينة وبزاف، واي واحد يكتب لي من المدينة متبعني. هنا صاحبي قال لي بلي كاين واحد العرض كوميدي نمشيو نتفرجوا فيه، قلت لي نمشيو، ولكن بطبيعة الحال حتى نصليو المغرب. من بعد ما صلينا عاد مشينا تحركنا في امان الله، ولقينا الناس اللي دائما كيبغيونا والناس كيشجعونا من القلب، ربي يسهل عليهم. واي واحد غادي يكون كيعرفني ولا غيولي كيعرفني دائما معرفة خير والحمد لله. واخا انا عارف باللي ماشي كاع الناس غيكونوا كيبغيونا، ولكن الحمد لله الناس اللي كيبغيونا راه اكثر من هذوك اللي ما كيبغيوناش، والله يهدي ما خلق. وهنا غادي ندخلوا للقاعه، وهنا غادي يبدا spectacle اللي هو صراحة كان زوين وبزاف، وربي يوفق اي واحد كيدير شي حاجة زوينة في حياته وباغي يوصل ليها ان شاء الله. اكيد ربي راه كبير والله يسهل على الجميع. ومن بعد ما سالينا هنا غنتحركوا في امان الله نيشان باش نمشي نتعشى، وغادي نختموا بواحد الكيكه اللي هي طنجاويه واعرة. وهنا غنلقى هاد المشيشه الزوينة وغادي نصورها لكم واعرة. انا الدراري مساكن كانوا ورايا وشدتهم كاميرا وطاحوا، كاين ما كاين عندك ما دير، طيح وغتنوض وكمل، وهذه هي الحياة وربي يسهل على الجميع. وهنا اخيرا غادي نكونوا سالينا ان شاء الله باش اننا نرجعوا للتماره ان شاء الله. سلمت على الصديق ديالي الله يسهل عليه، وجا الدراري دخلنا في قهوة قال لي راك عزيز عليا ومتبعينك، وشكرا بزاف لكم. وتحركنا في الكار غادي نوقفوا ان شاء الله حتى لمدينة الرباط، وانا غنشد طاكسي باش نرجع لتماره عشان انا صابح اليوم خدام، وربي يسهل عليكم ويسهل على الجميع. وانا هكذا نهاري، ونتشوفوا ان شاء الله في mini vlog جديد.